انا بطلع عكار لاكل خبز تنور، او بطلع على الجنوب او البقاع. هون بقلب بيروت. خلينا نشوف. بتطلع سخنة مع الباذنجان والبندورة. أنا wow، ريحة ريحة حلوة. تعمل لي لقمة؟ البسمة بتعني ال cameraman، هيدي اللقمة لل cameraman، اللقمة لل cameraman.